عليكم، شكرا كثير تابعونا اليوم. فيديو اليوم راح يكون عن لعبة الصوت. طبعا فيها 15 مرحلة، للأمانة لعبتها وصل المرحلة الثالثة وبعد ما قدرت أحلها. واو. المهم قبل لا نبدأ بالفيديوهات لا تنسوا اللايك والسبسكرايب والكومنت والشير والإشعارات، وخلينا نبدأ. طبعا رابط قناة بتخاضي تحت بصندوق الوصف، روحوا دعموها كلكم وقولوا لها من طرفي، ويلا مشاهدة ممتعة. خلينا نروح ننتقل على الراوند 1. يا ليلي يا ليلا، وش لك يما؟ يا ليلي يا ليلا، وش لك يما؟ اوكي، اذا صدفة. اوكي خلينا نبدي. نرجع الى هنا وتنتهي عشانكم المو حلوين. يا ليلي يا ليلى، وش لك يما؟ اعصب. يا ليلي يا ليلى يا ليلي يا ليلى، لا وش لك يما يما. إلى هنا، والله أداقف بالحافة. إلى هنا وتنتهي عشرتكم المو حلوة. مرات عادة إلى هنا وتنتهي عشرتكم المو حلوة. هذا مكان مرتفع، والله مرتفع. يا ليلي يا ليلى، وش لك يما؟ وقالوا لي لا والله وصلت للنهاية. هاي اللعبة ترفع الضغط والله. السلام عليكم، شاكم شباب، اخباركم؟ وياكم زينب من قناة منوعات زينب تي في. قبل لا نبدأ بالفيديو، هاي اللي يجيبوها. شو رايكم نروح للمرحلة الثانية؟ نروح على المرحلة الثانية. السلام عليكم، شلونكم شباب، اخباركم؟ كمان مرتفعة والله مرتفعة والله. تحاول كل الطرق بالتنفس. يا ليلي يا ليلى، ليش بس تقصروني؟ صار اوكي. السلام عليكم يا ليلي يا ليلى، وش لك كمان؟ وقالوا إلى هنا وتنتهي عشانكم المفل. هاي مرتفعة والله مرتفعة. اقفز أعلى. بس والله فادتني هاي الحركة مال الكوميديا على الموبايل، فادتني كلش.
يا ليلي. واو أخيرا وصلت ليفل 3. واو بس والله هذا لا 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 المرة الأولى حليتها. اوكي يا جماعة خلينا نكمل. لا والله بدون ما توقعت. خلينا نعيد. والله عد قلت اوقف بس نوقف هنا. قلتم لا والله وصلت الأخيرة. ماكو تشيك بوينت ماكو. اوكي يا جماعة صار الفيديو 7 دقائق. لا والله عد اقفز على هاي. والله عد اقفز على هاي. لا صعبة. سوري يا جماعة عصبت والله عصبت. لا اوكي راح اختم وانا معصبة. لهنا وصلنا لنهاية المقطع. إذا عجبكم لا تنسوا تضغطون زر اللايك والسبسكرايب والكومنت والشير وفعلوا جرس التنبيهات عشان ينزلكم كل شيء أنا أنزله. وروحوا اشتركوا بقناة بنت خالي جيم أوفر. راح اشتركوا بقناة بنت خالي راح تلقوها تحت بصندوق الوصف. وشكرا شكرا شكرا على 46 مشترك. 46 أو 45 والله ما أدري بس شكرا من كل قلبي. أشكركم ومع السلامة. باي باي. إن شاء الله دمتم في رعاية الله وحفظه. باي.